هو ده بقى الترند اللي كسّر الدنيا، اللي جاب ملايين من المشاهدات في 5 ثواني وقلب السوشيال ميديا، البطاطا الحلوة المتكرملة المستوية النايحة الدايبة، ما فيش كلام كتير يوصف طعمها، واوعي تقولي خديها واشويها وفي الآخر تطلع ناشفة ومحروقة، ولا خديها واسلقيها وفي الآخر كمان تطلع كده ما لهاش طعم من السليق، لأ باقول لِك خديها وحطيها في الطاسة وكرمليها وأنتِ هتشوفي الطعم والريحة والجمال والحلاوة. وشكرًا ليكم بجد من كل قلبي، علشان أنتم ناس تستاهل كل خير، أنتم الناس اللي وصّلتوني ل1000 مشترك، فده كان حلم حياتي، وشكرًا ليكم لتاني مرّة من كل قلبي. تعالوا يالّا بينا نقوم بتحضير البطاطا الحلوة المسكّرة المكرملة مع بعض. هنجيب البطاطا بتاعتنا، بس أهم حاجة لمّا نيجي نشتريها كده نشتريها البطاطا الحمرا اللي بيكون كده لونها كده وردي أو أصفر كده من جوّه، دي طبعًا البطاطا الحلوة. أمّا في بطاطا كتير في السوق كده نوعها مش حلو خالص، بتبقى بيضا من جوّه وتبقى عاملة زي البطاطس كده بعد ما بتسلقيها. فأهم حاجة هو اختيار نوع البطاطا قبل ما تعملي أي حاجة خالص، علشان الوصفة بتاعتِك تطلع ناجحة 100%. وطبعًا هناخد البطاطا طبعًا هنغسلها كويس وهنضّفها تمامًا تنضيف 100%، ما يبقاش فيها أي حاجة خالص، وهتجيبي طاسة أو لو عندِك حلة هترصي فيها البطاطا، وهتضيفي عليها معلقتين كبار من السكر، فطبعًا أنتِ لو حابة تكتري سكر فدي حاجة ترجع لِك أنتِ، لو بتحبي الحاجة مسكرة أوي فزودي سكر، ولو كنتِ بتحبيها مضبوطة فهُم معلقتين كفاية، طبعًا البطاطا أصلًا بتكون مسكرة فما تخافيش فهي هتطلع معاكِ مضبوطة 100%. طبعًا مستخدمة هنا كيلو ونص من البطاطا، وكمان أهم حاجة لمّا تيجي تشتري البطاطا تشتري الحجم المتوسط، يعني مش تشتريها رفيعة أوي ولا تخينة أوي، فهو ده الحجم المضبوط. ونزلت عليها بنُص معلقة من القرفة، طبعًا القرفة دي بتخلّي كده طعمها وريحتها جميلة جدًا، وطبعًا أنتم لو ما بتحبوش القرفة ممكن تضيفوا كيسين كده من الفانيليا علشان تخلّي ريحتها كده جميلة جدًا مع التسوية. وطبعًا بعد ما رصيناها بالشكل ده كده ووزعنا عليها القرفة والسكر، جبت ورق الألمونيوم وغطيت الطاسة بيه بالشكل ده كده، طبعًا هتقطعي الورقة على حجم الطاسة بتاعتِك أو على حجم الحلة بالشكل ده كده، فأهم حاجة لازم تقفلي كده الورق الألمونيوم كده كويس على الطاسة بتاعتِك أو على الحلة زي ما أنتم شايفين كده، فطبعًا لازم تقفلوه كويس علشان ما يطلّعش أي بخار، علشان البخار ده هو اللي هيسوي لي البطاطا، وزي ما أنتم عارفين إن البطاطا بتنزّل نسبة كده من المَيّة لمّا تيجي كده تستوي، فما تقلقوش فمش هيتحرق معاكم ولا حاجة وهتستوي وهتشوفوها كده في الآخر. وطبعًا أنا جبت غطا الحلة ده كده قُلت أغطي عليها علشان أحبكها كويس، علشان ما تطلّعش أي بخار، فطبعًا طلع صغير فقُلت بقى مش مشكلة أحاول أقفل كده الجناب كويس علشان تحتفظ بالحرارة بتاعتها. فطبعًا بعد ما لفيتها كده عجبتني الحركة دي وقُلت أعملها بقى كذا مرّة وأتسلى كده معاكم، وخدت الطاسة بقى وحطيتها على البوتاجاز، بس أهم حاجة تحطيها على النار هادية خالص على شمعة كده، علشان البطاطا بتاعتنا تستوي وتبقى دايبة ونايحة ما تتحرقش معانا، عشان إحنا حاطين سكر فلو عليتِ النار السكر هيتكرمل وهيتحرق معاكِ وهيحرق البطاطا والبطاطا مش هتستوي معاكِ خالص. فأهم حاجة أول ما تحطي الطاسة كده على النار، النار بتاعتِك تبقى هادية خالص يعني تبقى شمعة كده. طبعًا دي بعد مرور ساعة قُلت بقى أكشفها أشوفها استوت والّا لأ. تعالوا يالّا بينا بقى نشوفها مع بعض ونشوفها عاملة إيه، شوفوا بسم الله ما شاء الله عليها، طبعًا أنا أول ما شُفتها كده ما كنتش مصدقة نفسي، وطبعًا أحب أقول لكم إن ده أول مرّة أعملها في حياتي بجد، أنا طول عمري باشويها أو باسلقها، فدي أول تجربة ليّا، فإن شاء الله مش هاعمل بطاطا إلا بالطريقة دي على طول، علشان بجد تستاهل، يعني أنتم ما تعملوش البطاطا إلا بالطريقة دي. وطبعًا زي ما أنتم شايفين كده، أنا طبعًا هنا باحاول أقلبها البطاطا مستوية خالص ودايبة، فأنا قعدت أحسِّس عليها كده علشان أعرف أقلبها، فبجد أنا كنت خايفاها يعني تتهري معايا علشان لو اتهرت كده مش هاعرف أصورها وأوريها لكم، فأنا بُصّوا يعني ما أقولكوش، جبت بقى اللي في النُص دي كده وقُلت أطلّعها فوق بالشكل ده كده علشان أعرف أقلب التانية، شوفوا بسم الله ما شاء الله عليها بجد دايبة كده، دايبة، وما أقولكوش بقى على ريحتها دلوقتي، ريحتها جميلة جدًا بسبب القرفة اللي إحنا حطيناها مع بعض، بتخلّي ريحة البطاطا وطعمها جميل جدًا. طبعًا زي ما قُلت لكم اللي ما بيحبش يحط قرفة ممكن يحط فانيليا، بتخلّي كده البطاطا يعني ما أقولكوش على الريحة والجمال حاجة تانية خالص. وطبعًا أنا هنا جبت دِو علشان أقلب التانية، يا جماعة البطاطا مهرية، البطاطا دايبة كده، شوفوا يعني حجمها يعني داخلة على الكبير، يعني مش حجمها متوسط ولا صغير، واستوت معايا يعني بكل سهولة، في ثانية كده لقيتها مستوية معايا، بصراحة ما كنتش مصدقة. يعني من جمالها ومن حلاوتها ما كنتش مصدقة، وزي ما قُلت لكم هي مستوية جامد، فأنا قلبتها على اليمة التانية كده على الجنب التاني،
علشان تاخد طعم القرفة وطعم الكرملة كده على الجنب التاني، وقلت كده اغطيها يعني لمدة دقيقة، يعني هي ما كملتش دقيقة وقمت كاشفاها تاني. بس اهم حاجة لازم تغطيها تاني بورق الألمونيوم كده علشان تاخد الطعم وتاخد الريحة والكرملة كده، والطعم يدخل جواها والبخار كده يندمج جواها، فلازم تغطيها. فده طبعا كشفتها بعد دقيقة، ما اقولكوش بسم الله ما شاء الله على الريحة وعلى الطعم. شوفوا بسم الله ما شاء الله قد ايه هي كبيرة وتخينة، ومع كده استوت معايا يعني بكل سهولة، كانت مستوية معايا بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده اهي في الطاسة. يعني الطاسة بتاعتنا مش محروقة ولا اي حاجة، والحلاوة اصلا بتاعة البطاطا المسكرة نازلة في قلب الطاسة ومتكرملة وطالعة ناجحة معايا 100%، يعني مستوية ودايبة، وكمان الطاسة بتاعتنا مش محروقة ولا اي حاجة. وزي ما قلتلكوا علشان تطلعوا كده بالنتيجة دي لازم اول ما تحطوا كده البطاطا على النار، على نار هادية خالص، لازم تحطوها على نار هادية علشان تستوي معاكوا وتطلع بالجمال والحلاوة دي كلها. وطبعا انت لو حطيتها كده في حلة هتحطي البطاطا كلها فوق بعضيها كده وهترشي عليها السكر والقرفة او الفانيليا، واهم حاجة لازم تغطيها بورق الالومنيوم كده علشان هو اصلا بيحبس الحرارة جوه الحلة، ما بيخليش اي بخار يطلع بره. يعني اوعي تغطيها بغطا وتقولي لي لا ده البطاطا اتحرقت او ما استوتش، فانا زي ما قلتلك لازم تغطيها بورق الالومنيوم عشان ده مهم جدا جدا. فاوعي بقى زي ما قلتلك تغطيها بالحلة وفي الاخر تقولي لا ده انتي طريقتك مش حلوة خالص والبطاطا مستوتش او اتحرقت. لا انا بقولك لازم تمشي كده بالخطوات اللي انا قلتها لك علشان البطاطا بتاعتك تطلع بالجمال والحلاوة زي ما انتي شايفاها كده دلوقتي. واهم حاجة البطاطا بتستوي على نار هادية خالص علشان تطلع كده مستوية ونايحة ودايبة ومتكرملة معاكي. لو عليتي عليها النار شوية هتتحرق معاكي بكل سهولة وهتطلع ناشفة وما اقولكيش بقى مش هتعجبك جدا. فاهم حاجة في الوصفة دي النار الهادية خالص. وطبعا زي ما انتوا شايفين كده انا بفتحها معاكم علشان تشوفوها قد ايه اصلا هي نايحة ودايبة ومستوية بسم الله ما شاء الله عليها. كفاية طعمها وريحتها اللي تجنن بجد، تحفة. انتوا لازم تعملوا البطاطا بالطريقة دي، اوعي تشويها او تسلقيها وتغيري من طعمها. بجد الطريقة دي كده الحلاوة كلها طالعة في قلب كده البطاطا من جوه بسم الله ما شاء الله عليها. بجد مفيش كلام كتير يوصف طعمها. وطبعا انا هنا كده جبت طبق قلت علشان اوريها لكم قد ايه هي مستوية معانا. شوفوا بسم الله ما شاء الله. هجيب المعلقة بقى واوريها لكم علشان تصدقوا ان البطاطا اصلا دايبة كده ومهرية من كتر السوا بتاعها زي ما انتوا شايفين كده. شوفوا انا بعمل بالمعلقة ازاي بسم الله ما شاء الله عليها. ما اقولكوا كده نايحة كده ودايبة من كتر السوا. بجد جميلة جدا، جربوها وان شاء الله تعجبكم وما تعملوش البطاطا اللي بالطريقة دي. وتعالى اما اقولك طبعا انت لو عملتها كده بدري وخايفة عليها كده لما تبرد، فتعالى اما اقولك هتعملي ايه. هتجيبي ورقة الالومنيوم طبعا اللي كنت مغطية بيها الحلة او الطاسة بتاعتك، هتحطي كده البطاطا جواها وهتقفليها بالطريقة دي كده علشان ورق الالومنيوم اصلا بيحتفظ بالحرارة، فهي لو قعدت معاكي يوم كامل هتفضل كده سخنة معاكي ودافية، يعني مش هتبرد معاكي تاني خالص. بس اهم حاجة تقفلها كويس علشان ما تبردش معاكي. وطبعا بتقعد كده فترة طويلة بتفضل سخنة. وطبعا كده خلصنا الوصفة معاكم، ولو عجبتكم ما تنسوش تشتركوا في القناة واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب يملى بيوتنا كلها خير واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.